السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. الكور ديالنا اليوم غيكون كور دو فرونسي داكور. دونك درس في مادة اللغة الفرنسية اللي هو لي مو انفاريابل. درس مهم. علاش؟ اولا كاين في الموحد، كاين في لابارتي ديال لورتوغراف. اول سؤال هو ديال لي مو انفاريابل. السؤال غيجي كالتالي: انهم غادي يعطيوكم اون ليست، يعني لائحه ديال بزاف ديال لي نوم، يعني ديال الاسماء، وغادي يقول لك استخرج ليا اولا سولين اولا سطر ليا على لي مو انفاريابل. دونك خاصك تكون فاهم الدرس وحافظ لي مو انفاريابل. في الحقيقه هذا الدرس هذا نقدر نعطيه لك في 2 ديال الدقائق. وي نشرحه لك في 2 ديال الدقائق. الدقيقه الاولى غنعطيك اون ليست فيها جميع الكلمات اولا جميع لي مو انفاريابل، وفي الدقيقه الثانيه غنقول لك سير حفظهم وسالينا. ولكن انا ما كتعجبنيش هذه الطريقه ديال الحفاظه بحال شي روبو. علاش ما نستغلوش الفرصه وتفهموا الدرس على حقه طريقه، تفهموا فيه كل شيء. هذا الدرس صراحه فيه بزاف ديال المنافع، غادي ينفعكم في ليكسبريسيون اكريت. وي غتقولي استاذه درس ديال الاورتوغراف جابو ما عنده حتى علاقه بالاكسبريسيون اكريت. غنقول لك لي مو انفاريابل كيتستعملوا في ليكسبريسيون اكريت، يعني منها كتراجع درس ديال الاورتوغراف غيتحط لك في الامتحان، ومنها كتستخرج منها كلمات وكتفهمهم بالعربيه شنو كيعنيو باش تستعملهم في ليكسبريسيون اكريت. ثاني حاجه انك كتنمي الفرونسي ديالك. شحال من كلمه غادي نشرحها بالعربيه غادي تبقى عارفها، ما غاديش تكون عارفها، ما غاديش تكون فاهمها، دابا غادي تفهمها بالفرنسي. تفهمنا؟ وثالث حاجه انك طبعا غادي تفهم الدرس باش غادي تجاوب على السؤال الصحيح ان شاء الله في الموحد. فكنتمنى لكم التوفيق كاملين. قبل ما ندوزو الكور خليو ليا جيم اولا لايك، خليو ليا طبعا تعليق زوين، كنقرا التعاليق ديالكم كنقولها وكنعاودها. وحتى الطلبات ديالكم كناخذهم بعين الاعتبار ان شاء الله في هذه السيمانه. غادي نطرق لاي حاجه طلبتوها مني في لي كومونتير. فندوزو الكور على بركه الله، نتعرفوا على شنو هما هاد لي مو انفاريابل. دونك لاحظوا معايا غادي نتعرفوا على لي مو انفاريابل بعدا الديفينيسيون ديالهم. دونك لي مو انفاريابل سون دي مو، طبعا فهما كلمات كي نو شونج با. ركزوا مزيان على كي نو شونج با، يعني اللي ما كيتبدلوش. سي لو فيرب شونجي، يتغير، يعني فهما كلمات لا يتغيرون. qui ne change pas en fonction du genre، يعني بالنسبه للجونغ ديالهم ما تيتبدلوش. كي يعني لو جونغ؟ لو جونغ يعني فيمينا اولا ماسكولين، يعني مؤنث اولا مذكر. اي نومبر يعني ما تيتبدلو ني اون جونغ ني اون نومبر. لو نومبر هو العدد، واش هو مفرد اولا جمع. فهمنا؟ اذا هاد لي مو انفاريابل ني شونج با ني اون جونغ ني اون نوم. واخا يجيو فيمينان ما غنزيدولهمش او، واخا يجيو بلوريال ما غاديش نزيدولهم اس، واخا يجيو فيمينان بلوريال ما غاديش نزيدو او اس. داكوغ؟ لي مو انفاريابل ما كيتبدلوش. حاجه اخرى خاصكم تعرفوها على لي نو انفاريابل اولا لي مو انفاريابل، elles s'écrivent toujours de la même manière، يعني كيتكتبوا دائما بنفس الطريقه. إلا لاحظتوا دابا هاد توجور هادي فهي مو انفاريابل. نقول لكم علاش توجور. واش عمرك يعني شفتو توجور بلا اس اولا توجور ب او؟ لا، توجور هكا كتكتب كيف ما جات في الجمله كتكتب بهاد الطريقه، ما تتبدل فيها حتى شي حاجه، ما كنسمحوا منها حتى حاجه، ما كنزيدوا ليها حتى شي حاجه. دونك الحل ديال لي مو انفاريابل il faut les apprendre par cœur، يعني خاصك تحفظهم عن ظهر قلب. داكوغ؟ دونك هاد لي مو انفاريابل كيف ما قلت لكم il existe plusieurs catégories، يعني كاينين بزاف ديال
الانواع ديال لي مو انفاريابل. بقاو معايا باش تعرفوا. دونك لاحظوا معايا، نبداو على بركه الله نتعرفوا على لي مو انفاريابل. مي قبل غادي نطلب منكم طبعا ورقه وستيلو اولا دفتر وستيلو ايفو نوتي هاد لي زيكسبريسيون كاملين. ماشي بالضروره تحفظوهم، ولكن خاصكم بحال مثلا كل نهار تجبدوا ديك لا ليست ديال لي مو انفاريابل وتبقاو تشوفوا فيها، تبقاو تشوفوا في الورقه، تبقاو تشوفوا في لي مو وتحاولوا تحفظوهم وتحاولوا تعقلوا عليهم في عقلكم، وتفكروا ان ديك لا ليست باش النهار ديال الامتحان ان شاء الله ديك لا ليست اللي تحط قدامكم تبقاو تقراوها وتشوفوا شنو هما الكلمات اللي كنتو كتشوفوا دائما في ديك الورقه اللي كتبتو. نبداو بلي مو انفاريابل اللي هما لي كونجونكسيون. كاينين لي كونجونكسيون فيهم جوج ديال الانواع، كونجونكسيون دو سوبورديناسيون وكاينين كونجونكسيون دو كورديناسيون. لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون هما ادوات العطف، و كونجونكسيون دو كورديناسيون هما ادوات الربط. فهمنا؟ اذا الكونجونكسيون دو سوبورديناسيون كاينين بزاف، انا اختاريت لكم لي بلو اوتيليزي اللي كيتستعملوا بزاف afin que parce que لان comme بما ان lorsque بما ان quand عندما comme tandis que bien que aussitôt que depuis que tant que avant que pendant que خلال de sorte que dès que au moment où quoique après que jusqu'à que puisque. تفهمنا؟ لاحظوا معايا هاد مثلا هاد ملي كتشوف avant que كتسطر عليها كامله على اساس انها مو انفاريابل، وحتى هاد كو الا لقيتوها بوحديتها سطروا عليها راه سي ان مو انفاريابل. ندوزو لي كونجونكسيون دو كورديناسيون فيهم 1 2 3 4 5 6 7 هما 7 حفظوهم. مي او اي دونك اورني كار، مي لكن او او اي و اورني كار لأن دونك إذن. تفهمنا؟ حفظوا هاد لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون وديال لي كورديناسيون. كذلك لي بريبوزيسيون. دونك لي بريبوزيسيون كيتقسموا الانواع ديالها. كاينين بريبوزيسيون دو طون، دو ليو، دو مانيير، دو كوز اي دو بوت. بالنسبه لي بريبوزيسيون، دونك لي بريبوزيسيون هما ادوات الجر. فهمنا؟ دو طون اللي هو ديال الزمن، ادوات الجر اللي كتدل على الزمن، دو ليو اللي كتدل على المكان، دو مانيير اللي كتدل على الطريقه او الكيفيه، دو بوت اللي كتدل على البوت هو الهدف او السبب، لا كوز هو السبب. تفهمنا؟ دونك لي بريبوزيسيون دو طون avant قبل، après بعد، دونك قبل بعد، pendant خلال، vers ناحية، depuis منذ. تفهمنا؟ préposition de lieu à sur sous داخل، donc كذلك devant أمام، derrière خلف، chez de manière en avec sans بدون de. les prépositions de but pour من أجل à préposition de cause par de à cause de بسبب أن. فهمنا؟ دونك حتى هاد لي بريبوزيسيون كاين منهم بزاف الاعداد. انا كيف ما قلت لكم اختاريت لكم لي بلي اوتيليزي. هاد لي بريبوزيسيون كذلك تعتبرهم دي مو انفاريابل. معايا كذلك كاينين لي زادفيرب. لي زادفيرب هما ظرف اللي بالعربيه كنقراوهم ظرف مكان، ظرف زمان. دونك كاينين لي زادفيرب دو طون اللي هما ظرف زمان، لي زادفيرب دو ليو اللي هما ظرف مكان، لي زادفيرب دو مانيير هي الكيفيه كيف ما قلنا، دو كاليتي هي الجوده، دو نيغاسيون هو النفي. فهمنا؟ هي ادوات النفي. نمشيو لي زادفيرب دو طون. ايير مثلا البارحه، دومان غدا، autrefois شي مرة أخرى، دو ليو ici هنا، لا هناك، dehors خارجة، dessous
autour حوالي près قرب dedans داخل de manière bien vite gentiment lentement certainement راه حتى سي سي الا عطاك شي جمله فيها داك سي سي ام يعني كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير راه هو كيتعتبر مو انفاريابل حيت ما تيتبدلوش gentiment lentement certainement les adverbes de qualité beaucoup كثيرا peu قليلا moins يعني ناقص plus اكثر trop بزاف environ حوالي combien كم assez très de négation هما les adverbes de négation ne plus ne jamais ne rien ne pas ne guère ne plus d'accord donc هادو هما les mots invariables هادو حتى هما ce sont des mots invariables qui ne changent pas. الكاتيجوري ديال les mots invariables تقدروا تكونوا ما قريتوهمش تقدروا تكونوا يتحطوا لكم وما تردولهمش البال اللي هما les interjections. اش كيعنيو les interjections هما اصوات اللي كنترجموهم كتابه مثلا او وي اي كلاك كراك فهمنا هاد الكلمات هادو كذلك فهما سو سون دي مو انفاريابل ردوا البال الا تحطوا في ديك لا ليست دونك سطروا عليهم اولا استخرجوهم هادوك راهم دي مو كيف ما قلت لكم دي مو انفاريابل داكوغ دونك كنتمنى يكون داز هاد الفيديو ممتع اهم حاجه هي الاستفاده تعرفوا شنو هما لي مو انفاريابل دونك كيف ما قلت لكم هي اون ليست كتبوا نقلوا هاد لي مو كاملين في اون سول فوي يعني في ورقه وحده وكل نهار تبقاو ترجعوا ليها تقراوها باش هكا تعقلوا على هاد الكلمات لا ليست اللي غادي يعطيوكم في التمرين ركزوا معاها مزيان بكلمه وشوفوها واش كاينه شي كلمه اللي يمكن لي نزيدها اس او لا يمكن لي نزيدها او الا كان خليها بلاصتها الا كتشوف ان واحد الكلمه ديجا اولا كاينه في هاد لا ليست وحتى الا ما كانت شوفوا واش نقدروا نزيدوا لا اس ولا او الا ما يمكنش دونك هذاك مو انفاريابل كي نو شونج با ني ان جونغ ني ان نومبر. بهذا كنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. تلاقاو في فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.